السلام عليكم l'équipe. هايك station اللي publi يتها البارح، partag يتها البارح plutôt sur Facebook. هاي ليك البارح كانوا الاخوة اللي كانوا يقولوا لي ال vase وال pressostat وراه وكذا، كنا مازال ما كملناش الخدمة l'équipe، c'est pour ça ما partag يت غير هكا شغل هكا برك. هاوليك pressostat، هاو ال mano تاعها، وهاي la perche تحتها في collecteur تحتاني من عمرو circuit. واللي قالوا لي كيفاش تنحي هاك مكولي بيطون، كيفاش تنحي تبدل la crépine، بابا شاوي ماهيش بعيدة غير هنا و accessible، يسمى لا راكوريني وكذا راهم كاع من تحت، parce que كيف هادو تكولاو partie coulée تكولات في ال plan جات هكا، تسمى كاين كيفاش نحيو la crépine وكاين كيفاش نبدلوها. ماشي قالوا لي شاف بيطون قال لي كيفاش نحيها، هي تنحى accessible من تحت. وهاوليك ال pressostat manque d'eau، وهاي la perche تحتانيه في ال collecteur تحتاني من عمرو باش نعمرو باش les pompes يوليو يتجبدوا. واللي قالوا لي ال vase هاوليك هاي l'installation تاعو مازال ما جابوهش الله غالب، c'est pour ça autrement انا fini نا هذه هي. و pour les bougies هاهم les sondes de niveau، هاهم l'installation تاعها partie électrique مرمي في la bâche، هاهم نمونطيو les sondes de niveau باش une fois ال niveau تاع الماء يخلص يكوبيو les pompes يحبسوا ما يحش يدوروا لنا في ال vide. C'est pour ça دائما الواحد اللي يخدم بهذا ال système دائما يدير les sondes de niveau هذا باش une fois الماء يهبط تحتهم يكوبيو l'alimentation électrique على les pompes ما يروحوش يدوروا في ال vide باش ما يتحرقوش ما نخسروش الناس. وهو pressostat manque d'eau، هذه هي les joints anti-vibration، هذا collecteur كل واحد وين يدي parce que c'est une usine، هذه usine ماشي دار ولا. هاي ليك بلاصة ال vase وهذيك la crépine و anti-retour وكذا، هذيك تاع réseau d'incendie هاي مازال نبريباريو ال station de pompage تاعها ونحطوها ونديماريو في ال réseau بلاصي tube noir ان شاء الله. Une fois نبداو في تاع réseau d'incendie نعاود نونسي لكم فيديو ان شاء الله. هذه هي l'équipe، ولي كاش استفسار ولا كاش عفسه انا هنا خاوتي. السلام عليكم.